أنا إبراهيم هليل، فلسطيني الجنسية، أتيت من النمسا. تواصلت مع علاجك الطبي عبر الانترنت، وكان الاستقبال من المطار كثير كثير جيد. كانت حياتي ما احسن اكل كثير، وهلا الحمد لله صرت اكل كثير، وانا كثير كثير مبسوط بهالنتيجة. انا بشكرهم من كل قلبي على هالتعاون وعلى هالخدمة الجيدة. أنا بنصح كل شخص عم بيعاني من وجع أسنان يأتي إلى علاجك الطبية، وخدمة ممتازة.